السلام عليكم ورحمة الله. تعد الفنانة المصرية نبيلة عبيد من أشهر نجمات السينما المصرية، وأطلق عليها النقاد لقب نجمة مصر الأولى، وذلك بسبب الإيرادات التي حققتها أعمالها الفنية طول تاريخها. الفنانة نبيلة عبيد على الرغم من شهرتها الواسعة إلا إنها تحرص على الإبقاء على حياتها الشخصية بعيدًا عن أعين الكاميرات. وشهدت السنوات الأخيرة احتراف فتاة شابة لمجال التمثيل يتم الكشف بعد ذلك على إنها ابنة شقيقة الفنانة نبيلة عبيد، وهي الفنانة الشابة أميرة هاني، والتي أبدعت في دور ابنة الفنانة عبلة كامل الكبرى في أول أدوارها الفنية من خلال مسلسل سلسال الدم. الفنانة أميرة هاني نشرت صورة لوالدتها عبر صفحتها الشخصية بفيسبوك، وظهرت والدتها في الصورة وهي محجبة، ولم يلاحظ الجمهور وجود أي تشابه بينها وبين الفنانة المصرية. وذكرت الفنانة أميرة هاني من قبل أنها تعلمت الكثير من خالتها الفنانة نبيلة عبيد، ولكنها لم تطلب منها أن تساعدها لتحقق النجاح في الفن، واعتمدت على نفسها. وكانت الفنانة نبيلة عبيد قد نشرت صورة من عيد ميلاد ابنة شقيقتها عبر صفحتها على انستجرام، وعلقت عليها قائلة: أميرة حبي أنا، كل سنة وانت شمس قلبي وضله، حبيبتي الغالية أميرة، سنة حلوة يا جميل، مساكي ومسا الأصدقاء ورد وياسمين. وكانت أميرة قد وجهت لخالتها رسالة تهنئة بمناسبة عيد ميلادها، قالت فيها: كل سنة وانت طيبة وأحلى وأجمل وأحن أم وخالة، كل سنة وانت سندي وضهري وحبيبتي ومثلي الأعلى، سنة عن سنة ببقى شبهك وببقى مبسوطة لما حد بيقولي إني شبهك انت وماما. ونشرت أميرة عبر حسابها على انستجرام صورة جمعتها بالفنانة القديرة، وعلقت على الصورة وقالت: كل سنة وانتي أحلى وأجمل وأحن أم وخالة، كل سنة وانتي سندي وضهري وحبيبتي ومثل الأعلى، سنة عن سنة ببقى شبهك وببقى مبسوطة لما حد يقولي إني شبهك انتي وماما. وأضافت أميرة وقالت: كل سنة وانتي صاحبتي الجدعة اللي عمرها ما خذلتني، كل سنة وانتي بتديني من خبرتك في الحياة بخوف وحب وصدق، ودايما بتتمني إني أبقى سعيدة، كل سنة وأنا فخورة إنك خالتي وأمي، وكل سنة وانتي راضية عني وبتدعيلي. وقالت أميرة: انتي محفورة في قلبي وفي تاريخ الوطن العربي كله يا نجمة مصر الأولى، يا بلبلتي الحلوة، يا رب سنة خير وسعادة وصحة وراحة بال عليكي يا ماما.